يا الله. العمر إلك تقبرني، الله يرحمه. يسلم عمرك وتعيشي وتترحمي. بس يلعن ابو هيك حارة قليل الاصل. لك ما حدا فيهم اجى على التعزاي، قاعدين انا واخواتي وعم تصفر صفر. قالوا شو؟ لما الشيخ ختم وصار على الباب بشرف ابوك وحمدي. والله بيت رسلان بيشرفوا اكبر راس بهالحاره والله. ايه معلوم، معلوم تقبرني. اشتقت لك. وانا عم استناك. فهمت عليكي. الله كريم، بس لتهدى شوي هيك قصة موتة أمي ما بيصير غير اللي بدك إياه. الله يرحمها. شو؟